أكثر النظريات اللي صعيب يتصورها العقل، رغم اللي ذكرت في برشا حضارات قديمة وفما عباد إلى يومنا هذا مازالوا يامنوا بها، واللي هي نظرية The Hollow Earth أو الأرض المجوفة. The Hollow Earth هي نظرية تقول اللي فما كائنات تعيش في جوف الأرض، في وسط الأرض يعني، والكائنات هذه تسكن في مدن كبيرة ياسر، واللي نسميو منهم اغارثا، City of Amber، شامبالا. والكائنات اللي تسكن في وسط المدن هذه ما هيش نوع واحد، فما برشا فصائل منهم The Redheads، The Giant، The Greys، The Reptilians، The Bonetals. وفما برشا حضارات يمنوا بها الحكاية، كيما الرومانية، الإغريقية، السومرية، الفرعونية، الصينية، حضارة المايا زادة. حتى المسلمين القدماء كتبوا على الأراضي هذه وحطوها في الخرائط متاعهم، كما خريطة الإدريسي والقزويني. أما كان موجودين الأراضي هذوما، نجموا نمشيو الغادي؟ إيه، تنجموا تمشيو. حسب المؤرخين القدامى فما برشا طرق تنجم تهزك الأراضي الجوف الأرضية هذه، وكما تشوفوا في التصويرة فما معابر في مصر في الجيزة، وفي إيطاليا والبرازيل والقطب الجنوبي والشمالي، وفي بلايص أخرين زادة في العالم. أما malheureusement ريت البلايص اللي تذكروا في الخريطة اللي فاتت الكل ممنوع أي حد يقرب منهم.